هذا هو البلارج، هذا هو البلارج. شفتوا البلارج يهضر عليه مستشار في المجلس الشعبي، وهذا المجلس الشعبي هذوم غير في الرئاسة والفوت من الحمرة الكبار تاع الجزائر يهضر على بلارج.